هاي المغني. راك تشوف رضا خويا، راك تشوف. هذه غادي السلام عليكم. بس هذه الاخرى درناها live في فيسبوك. واه خويا. وهذه غادي قلعناها درناها replay. انت عندك الطرقان بزاف، وين ما تبغي ديرها ديرها، وين ما تبغي تلصقها لصقها. انا شريت كراسة ومصطفى شرا. ايوا بصحتك. مصطفى شرا محبس. Petite chaise، petite chaise اخويا باش يجمع. اخويا ما نبغيش العلانه، نبغي القصحيه قصيرة. اخويا اخويا راك تشوف اخويا. شنو تقول اصحاب فيسبوك راه ما توحشين. كثر علينا الضرب بزاف، التشقاف راني مشقى من كلشي وطريق. ها ولد عمي blessé. راني blessé يا صاحبي، الضرب منا الضرب منا والحياة. لا روحك راك عارف هذا ما تعيط لاقي والو. يا شوف امير اخويا، هذا اللي يكون عنده مسؤولية تاع دار، يكون un père de famille. على بالك يزير راسها بفراره خاطر الضرب بزاف. السلام عليكم. يبقى يجي ضربها منا يا ولد عمي وين تشوف الدورو ما راه يدير والو. فاهم تحوس عليا. تقدر تصومي، تقدر بمدينة تفليكسي، تشرب قهوة صيفان. يا دراهمنا ما راهم والو. راه كاين 10000. راه كاين 10000 اخويا. والله راه كاين 10000 صومي. وحنا راه في قلوبنا كلشي امير اخويا. امير قلبنا في ذي، قلبنا في ذي، قلبنا في ذي. من كثر اللي قعدوا قلوبنا في الصوالح يا بردوا، قلوبنا بروح بردوا دروك. دروك ما عندنا من تشوف وين تشوف وين تشوف. انا كنت نجمع في العلالي، كاس العلالي، راني ندبر غير الارض باه ندرك باه ما نباش اخويا. راك تكاموفلي. راني كاموفلي ام بطيحا. سمعتني من كثر اللي كثر عليا الضرب ماشي نبغي نبان، نبغي نقعد تحت الارض، تحت مجمع. راك كيسموه هذاك لاكوست. هذه يا امير اخويا كيسموه لاكوست اللي يتمشى على كرشاه. ايه واش كيقولها crocodile، راك crocodile. اسمع راك trompé. Trompé يا اميرات. راك trompé يا صاحبي. ايه صاحبي منبطحا. Travaille avec ta tête. مصطفى وتفوت العسكر تاعك. يا صاحبي يا صاحبي ونروح صحراء. الصحراء حقتها الصحراء ولا هنا صحراء بلاد الرملة. Bon انا رانا في طريق وهران. شو الحية راها حركة. لا غادي نروح سي جيلالي مصطفى. حركة زينة. ما قلتلكش destination. حركة مليحة راها. حركة بدنية. لو راها مليح مع ال climat مع لو رونو غاية. لو غاية. ولا place ولا la place بلي ما كاش ما كاش الحملة. ما كاش الحملة. حتى كيطلع ال drapeau rouge هنا راه بلي راه جاية كارثة. لا رانا غاية الحمد لله. الله اكبر. شحفر. واه خويا. غادي نروحو بالحموده ان شاء الله. ان شاء الله بالحموده ان شاء الله. اخويا ان شاء الله. ان شاء الله اخويا. ايوا مصطفى شنو تحكي لنا؟ شنو نحكي يا خويا؟ راني قلت لك كنت trompé. انا bien، انا ما خاص راه خاصنا. خاصنا والو. الحمد لله. الصحة. الصحة خويا. الصحة. ينعلبوها la santé. ايه الله ينعلبوها. الصحة. نيشان نيشان نيشان. Bon نسلموا على كاع اللي راهم يحطوا لنا les commentaires. واللي يسقسوا علينا. Oui. سمعتني مصطفى؟ نيشان oui oui. تقرا شوية les commentaires ولا ماكش تقرا؟ واه خويا واه. عندك الانترنت ضربوا. يا خويا رانا نبلغوا لهم كاع السلام ان شاء الله ونشكروهم على كاع les commentaires نشكروهم. وراهم يتابعونا والله يعطيهم الصحة وحنا ثاني رانا معاهم وش نقولوا هذه هي. سلموا على ناس كرونو. ايوا سلمنا عليهم كاع ان شاء الله. ناس كرونو بيسقسوا عليك بزاف ناس كرونو. اي oui اي oui. نبلغوا لهم الف سلام. ايوا واحد قال لي راني جاي le 22 سبتمبر. مرحبا مرحبا. هذاك تاع كندا قال لك راني جاي. كاين واحد يقول لك رانا نتلاقوا منا ومن بعد وفهمتهم قلت لهم كي نبغوا نتلاقوا كاينه une page في الفيسبوك. Oui oui oui. Message privé. Oui. ما نقدش انا نحط numéro التليفون تاعي في اليوتيوب. Oui نيشان نيشان. فاهم ومن بعد فاهم نفسك هذه باينة هذه. اللي باغي يكونتاكتينا نشربوا قهوة ولا مرحبا به ما فيها والو. نريحوا ونذاكروا ونتعرفوا مع بعضنا بعض. ويديكم مصطفى يحوس بكم. وانتم معانا. يديكم للوعادي. هذه اليامات حقا فكرتني هذه اليامات. نروح الوعده تاع هذه اليامات راه الوعادي بزاف. واه نيشان. عليها ما كثرت لي كثروا الوعادي جات الحملة. خاطر هما كيديروا الوعده باه تصب النو كثروا. منا تلموني منا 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 من كثر اللي كثروا جات فاقمتينا دات كلشي. ما خلاتش نمتهم. ما خلاتش وزن اخويا. قلنا لهم يبان الواحد يدير صايي. ايا اللي زعما جات مليحة مليحة، هذيك تاع الصحراء اللي راهم يديروها chaque année هذيك. سموها؟ تاع الصحراء تاع جانيت هذيك، déjà وعده كبيرة ومعروفة وهضروا عليها في la télévision منا. هذيك زادت كاع كملت كلشي، هذيك ما خلت تونس، ما خلت، هذيك ضربت كلشي، حمله جابت الحملة كلشي. لمتهم كاع. تاعنا درتنا تاع حنا بالشرق وبالعباس، وهذه تاع الاخرى من دوك كبيره، المغرب العربي كاع ضرباته، ما طاقتش وذن. صح. وحده كبيره. انا نضحكوا ولا غير باش نكسروا نضحكوا، والله الله يرحم اللي ماتوا parce que فيها موتى وكاع، وحنا نولوا شوية sérieux مصطفى. الله يرحم اللي ماتوا مساكين، parce que ثاني ماشي سهله، فاهم نفسك كيف هذه. حنا غير نضحكوا هكا، اللي فهمها فهمها واللي ما فهمهاش يضرب راسها مع الحيط. اخويا. اه والله، ايش بغيت نقول؟ قلت لك الوعده تاع تسالى راني باغي. ان شاء الله كاع الوعد. وعد العام قلت لك عليها، وعد العام. ما بقاش نحكيها انا في يوتيوب. لا، الوعادي راهم بزاف. حضرت ورحبوا بيا. الله يكثر الخير، الله يكثر الخير. ورحبوا بيا والزويجه الغار وتبرع غير بالدسوم تبرع. بارود بارود والعياد، ايوا مليح. وذاك الرقصة تاع كيقولوا لها هذيك مصطفى؟ تاع الصف ولا؟ لا، تاع المطرق. تاع المطرق هذيك، واه هذيك c'est des traditions هذوك، التقاليد تاعنا يا خويا، المطرق. نيشان نيشان. لا، حنا هذه المبادرة مليحه، راك معايا؟ مازال رانا شادين في التقاليد تاعنا ومازال. وهذه ثقافه، هذه ثقافه. هاي لينا. وعادي حنا نتمنوا هذو الوعاد يكون فيهم الخير ان شاء الله، ويكون فيهم كاع ياه وتكون، وهذه شاهيه ثاني الوعده تلم الناس، تلم الناس كاع تاكل. وتولي الاخوه، اللي يكون متدابز مع جاره، اللي يكون متدابز مع صاحبه، اللي يكون متدابز مع فاميلته، كاع يتلاقوا في هذيك المناسبه. Exactly. وعده زينه، وعده طريق هاي تاع خير. عادي وعادي ils ont gardé le charme تاعهم، مازال ما تبدلتش، تاع القوم والبارود. حنا ماذا بينا، حنا ماذا بينا. والعلاوي. حنا ماذا بينا هادو c'est des traditions تاعنا، ماذا بينا. يا عندك وين نروح؟ ماني بغيت نقول لك علاش راك داير منا. انا كنت غادي بغيت نقول لك علاش راك داير منا مصطفى، مالك راك داير؟ عشان مازال مش خلص على خويا قهوه. هذه حنا الجزائريين مقلقين. من داك غادي دير rond-point تعاود تولي على طريق. Qu'est-ce que c'est؟ ما راكش دير mise à jour. راك تشوف فينا هنا رانا. خاصك ال mise à jour، توحشت ال Point du Jour. Point du Jour يا mon frère. ما نسيناش، كاين واحد حطنا في commentaire قال لك ديروا لنا village الريح، بعد نديروها ان شاء الله. ان شاء الله. Village الريح، على بالك نبغي انا plus نتمشى في داك الفور بزاف. لا بصح راه تعدل شوية راه. ياك préfère ندير فيديو، je préfère ندير فيديو نتمشى خير ندير فيديو في باللوطو. من داك الحفر بزاف. لا بصح mais quand même راه شوية تعدل وراهم يساووه ولاحظوه شوية، بعد شافوا المشاكل اللي كانت فيه تاع الطرقان تاع منا، راهم ساووا كلشي. راه في presque واحد، انا عندي واحد les vidéos في presque واحد 4 ولا غير هي داك الحفر. لا بصح راه غايره bien. غير رمضان اللي فات درت فيديو. Même la ville تاع بلعباس وراها تنقد شوية راها.